حين نعتاد يا إخواني على التفكير وعلى الاستجابة للأفكار والأشخاص والمواقف بطريقة معينة، كما قلت لكم نصل إلى مرحلة بعد ذلك نستثمر فيها مشاعرنا في التقييم. كيف ننظر، كيف نقيم، كيف نتعاطى مشاعريا وليس فكريا. الفكر خلاص ينام هنا، المشاعر هي التي تتحرك. شيء معقد طبعا، عواطف على فكرة. أحد العلماء الكبار معاصر حاول يعمل إحصاء للعواطف البشرية. تعرف كم أحصى هؤلاء؟ ألوف العواطف، ألوف مع الكلمة. الليمبك سيستم عندك، المخ العاطفي هذا، عنده القدرة يقرأ كثيرا جدا من هذه العواطف. الكورتكس، المخ الحديث هذا العاقل هذا، ما عندوش القدرة انه يسمي كل ما أدركت انت عاطفيا. هو فاهم، مرة تقول لك يا أخي شفت في شيء مش عارف ايش اقول عنه، اقول ايش خايف، لا طب غضبان، طب كذا، لا شيء ثاني، مش لاقي الكلمة. هو مسكين طبعا مش مطور، هو ثقافة عواطفية ويبحث في المعجمات. يمكن المعجم حتى فيش فيه عبارة أو لفظة تعبر عن هذه الحالة، بس عنده الدماغ العاطفي فهمها، التقطها في لحظة. عشان يعني هذا الدماغ يأتي أسبق منك وأحمق منك، هو أسبق منك وأحمق منك. خطير على فكرة، خطير جدا. أنا لما قلت موضوع اللوزة هذه مقدلة وكيف حساسة للتشريط، كنت بتضرب مثال على الحساسية، حساسة بشكل مثير. باختصار برضو خطبة تجارب صارت عرضوا على جماعة من الناس صورا معينة، صور وحدها محايدة، وبعدين صورا أخرى ربطوها بماذا؟ بشيء مفزع، نفترض فرقعة. طبعا يستجيب الجسم مباشرة استجابة الخوف بحسب المخيف هذا. فرقعة بسيطة هيك يستجيب، جميل جدا. عدة مرات حصل التشريط. بعد ذلك طبعا في أجهزة التفريس، سكانينج يعني يسموه تفريس، أنواع طبعا هذه. طبعا من أكثرها تطورا الأجهزة اللي بيسموها FMRI، MRI يعني بنحطه في الجهاز هذا FMRI، تصوير بالرنين المغناطيسي الوظيفي، ونشوفه قيد التشغيل إن أكشن كيف بيشتغل. إشي عجيب غريب جدا. هم يرونها حين تشتغل، حين تضطرم، when it fires يعني، حين تضطرم يشوفوها، بقول أي معنى هذا اشتغل المركز هذا له كذا. ويرونها أيضا حين ماذا؟ تعمل شت داون، تقفل، والمفروض فيها تشتغل لأن يعني القضية نظرية. قضية نظرية، أفكار، اشتغلي. قالك لا بشتغل، ليش؟ سكرت أنا. خلي الليمبك يشتغل، خلي الليمبك العواطف تشتغل. فعرضوا الصور هذه، وعرضوا الصور وشرطوها. بعدين الآن بدنا نعمل تفريس للدماغ. من هنا جينا نعمل تفريس، نصور الدماغ. عرضوا لهم الصور العادية، عادي، ما في أي نشاط ملحوظ يعني غير النشاطات المعروفة طبعا، الإدراكية التعرفية. بعدين يعرضوا الصور اللي حين عرضت صار في فرقعة. الفرقعة مش موجودة بس الصورة موجودة، صح؟ الفرقعة ذكرى، ميموري، صارت خلاص تخزنت. أول ما يشوفها فاير، إيش يضطرم هذا؟ الليمبك، الأميجدلا تتحرك، تعطي إشارات، مصيبة، يخرب بيتك، اسكتي. لأنه إذا تحركت هذه ترجع نفسك تعطي أوامر للهرمونات، أدرينالين، كورتيزول، هتعمل لي مشكلة. هي هيك. على فكرة، على ذكر هذا، وهذه معلومة جميلة أيضا في علم الأعصاب، ليش الأطفال بيخافوا أكثر من الكبار؟ صح؟ مزبوط؟ مع أنه مش فاهمين قيمة الحياة وما عندهم مش مسائل، يعني المفروض الكبير يخاف أكثر. ليش طيب؟ الكبير متزوج ورا أولاده ورا بناته وأبوه وأمه، وعنده مشروع التخرج، وعنده مشروع كذا، وعنده التجارة، 50,000 شيء. فلازم يكون يظن بالحياة ويخاف من أي شيء، يكون خروعا يعني، يسموه الخروع هذا في العديد. لا، الكبير مش خروع، الخروع الطفل. أي شيء بخوف المسكين، أي شيء. قال لك مثل ما قال ستيفن جونز، قال لأنه الطفل حين يولد نسبيا الجهاز العاطفي عنده، الليمبك سيستم هذا، وخاصة اللوزة، يكون قد نما نموا كبيرا نسبيا، مش 100% بس إلى حد بعيد يكون قد نما شبه مكتمل، في حين أنه يحتاج إلى معظم أعوام الطفولة لكي ينمو ماذا؟ نيو كورتكس،
القشرة هذه بدها سنوات. هذه مركز التفكير زي ما قلنا، والريزنينج والجدال والفهم والإدراك والكوجنيشن والريكوجنيشن، التعرف كله في إيه؟ في الكورتكس هذه، صحيح؟ هذاك العواطف والخوف بالذات المقدار الخوف هذا شبه كامل. والله تفسير معقول مقبول جدا جدا. قال لك الآن على بعضهم بدنا نعرض الصور هذه اللي تم فيها ايه التشريط بسرعة شديدة، بحيث انه نقول له شوف، تقول ما شفتش حاجة، شوف سريع جدا هذه. في هذه الحالة هل تظنون انه اللوزة ستلتقط وتضطرم، تعطي اشارات يعني؟ الله، كيف؟ طب هو ما شافش الصورة ولم يتعرف عليها. لا، زي ما قلنا جسمك وجهازك هذا اعمق منك واسرع منك. التقط هنا عاد مش اللا شعور الفرويدي، اللا شعور العصبي. التقط هذا، أدركه في لا وعيه، وراحت برضو اللوزة إيه تعطي إيه إشارات. يا رجل أنت ما شفتهاش، فكيف لو شافها؟ عشان هيك الإنسان لما بيتعرض على إيه زي ما قلنا لشيء يذكره بمحنته. الله يعين الناس اللي ذبح لهم إيه أهالي وآباء وأمهات وأبناء وشافوا المصائب في الحروب. الله يرفع البلاء عن أمة محمد وعن البشر أجمعين. الله يعينهم مساكين. هذا كل ما بتعرف هذا يسمع صوت مشابه، يشوف مشهد كذا، إيش بيصير فيه؟ طبعا شيء مرعب مخيف. فعلشان هيك يا إخوان زي ما قلنا إيه، التغيير صعب. إحنا بنتعاطى مع العالم بعد فترة عبر المشاعر مش عبر الأفكار. بلغة دقيقة علمية فنية، تصبح المشاعر وسيلة للتفكير. هذا شيء سيء جدا على فكرة. تصبح المشاعر وسيلة للتفكير، مش الأفكار نفسها، المشاعر هي اللي بتوجهك. عشان هيك التغيير صعب، ومع ذلك لا يزال التغيير ممكنا. كيف يتم التغييرات؟ هذا هو اللي بدنا اياه الحين، كيف يتم؟ وحنشوف. طبعا البداية كما قلت لكم جميلة هذه البداية. أيضا من حقيقة أن جسمك لا يستطيع أن يفرق بين الواقعي والخيالي، بين الواقعي والافتراضي، بين الواقعي بين الفعلي والافتعالي. أعطيكم مثال بسيط ويا ما استفدت أنا شخصيا العبد الفقيه منه والله، وما أكذبش عليكم، لعلم الأعصاب ولهذه الدراسات فضل كبير علي في تنمية شخصيتي في أشياء معينة بفضل الله، وأنا راضي بها الحمد لله، وما زلنا بنواصل. كنا ذلك الناقص الغلبان المسكين، لكن لازم نستفيد. انتبهوا، لازم تستفيد. أكثر واحد يعني حق أن نرثي له اللي بفكر حاله مش قادر يستفيد ومش قادر يتغير. مسكين، هذا مسكين بيعيش وبموت محروم، هذا بضل زي ما هو ولا ينمو. هذا لا ينمو لا عاطفيا ولا فكريا، حتى يبقى فعلا متخشبا. ايش هي؟ مثلا انت الان تشعر بانك مكتئب، بتصير معي ومعك مع كل واحد طبيعي، مرات بتقوم هيك من النوم مكتئب يعني متبلغم، جميل جدا. اياك ان تستسلم. ليش؟ طيب قال لك دماغك ما بفهم. اذا انت شعرت بانك مكتئب وفعلا تشعر بهذا انت، اذا استسلمت لهذا الشعور، هذا الشعور مباشرة سوف يفرض عليك ماذا؟ التفكير على نحوه. تبدأ تفكر اكتئابيا. ما فيش فايدة نطلع نعمل الرحلة هذه مع الأولاد، ما في. ليش يا أخي؟ حتى الجو وبزعل أولادك وكذا تلغيها. بعدين ما فيش فايدة أشرع في المشروع العلمي اللي كنت بدي أشرع فيه، ترجمة كتاب معين، ولا بنترجم للناس لوجه الله، كتاب مهم. ما فيش فايدة. إيش حاسب 1000 واحد قبل يترجم. بعدين هذا التفكير المحبط الاكتئابي مباشرة دورة، شوف الدورة ملعونة، تصور بإيه؟ يولد شعورا يعززه، بيزيد عندك الشعور بالاكتئاب، وها الشعور برجع بولد تفكير شعور. دخلنا في حلقة لعينة، تمت الدائرة. تخيل قاضيت على نفسك انت هيك. طب ايش اعمل؟ بتقول لي سهلة جدا. ايش تعمل وانت قاعد هيك؟ قول لحالك واضح ان انا مكتئب، جميل، بس انا استسلم. لماذا استسلم؟ انا قوي وانا ذكي وكليفر وماهر وتعلمت معلومات وكذا، انا حغير. وبعدين لماذا اكون مكتئبا؟ الحمد لله ابي لم يمت، امي لا تزال في قيد الحياه، زوجتي، اولادي، انا سعيد، فانا مؤمن. انا اليوم صليت الصلاه في وقتها بفضل الله عز وجل، وطولت كمان وعملت المعقبات وكذا، ولم اعمل ذنبا، وما عندي شيء ان اؤذي احدا، ولست مدينا، لماذا اكون مكتئبا؟ ويلي، لا انا سعيد، انا من اسعد الناس. الان بعد قليل فيش ربع ساعه تشعر بانك سعيد جدا وعندك قدره غير عاديه،
تواصل في الرحلة وترجم الكتاب وتطلع وتعمل. ما الذي حصل؟ بدل الأهبل هذا المسكين، بس هو يعني من رحمة الله أنه هيك أهبل، بنخدع بسهولة. لا يستطيع أن يميز أنك تفتعل، بتمثل، عامل حالك سعيد، عامل حالك بتضحك، ما يقدرش. ما دام أنت تضحكت تضحكت وأطلقت، هو يفهم أنك أنك فعلا تضحك. يبدأ مباشرة يعطي إشارات للدماغ، يلا اندروفينات تفرز الاندروفينات هذه تعطيك شعور بالاسترخاء، جميل، دوبامين، إلى آخره. الجسم يفعل هذا مسكين، يخدع بسهولة، يخدع. إذن هيا نخدع أجسامنا في كل شيء، نخدعها تتبدل الحالة تماما، تلاقي نفسك صرت إنسان آخر في ربع ساعة بفضل الله تبارك وتعالى. وهذا مجرب وجربوه، هذا مجرب وجربوه. العجيب أنه النبي كان فاهم الحقيقة هذه. إيش رأيكم؟ والله العظيم أنا أتعجب من هذا الإنسان العظيم، كيف فهمها؟ وين فهمها؟ لما قال إذا قرأتم القرآن فابكوا فإنه نزل بحزن، فإن لم تبكوا فتباكوا. اعمل حالك حزين، قلبك قاسي، مش قادر تقرأ قراية فيها حزن، قول بدي أفتح الحزن وابدأ حزن على حالك. هتلاقي بعد فترة فعلا حزنت، وممكن تسيل دموعك وتصيلك حالة خشوع بإذن الله تعالى. انخدع الجسم، حزن، شفت؟ ضحكت عليه. مش هيك وبس، حتقولوا طب في الكره والحب، واحد بحبوش بصراحة من 30 سنة بحبوش، كل ما بشوفه خلاص هيك بتزاول، يعني بشوف زولات عادي. ممكن تعمل العكس. النبي حتى هذا الشيء كان عارفه. ايش رأيك؟ يا الله، وين؟ الحديث في الصحيح، قال لأحدهم كافر أسلم، قال له أجدني كارها. بصراحة يعني أنا بحبك هيك يا محمد، هيك قصده يقول كرهتك وكرهت دينك. قال له أي معناها ما حبش بس وجه النبي، قال له أجدني كارها، كرهان الشغلة هذه كلها، ما حبيتش الدين هذا وأهله. إيش قال له النبي؟ أسلم وإن كنت كارها. علشان يا أخي النبي عجيب صلى الله على محمد، والله العظيم هذا ما يكونش مستحيل يا أخي. نبي هذا طبعا مستحيل، هذا إيش دارس هو أعصاب، هذا وحي إلهي، نور إلهي، عنده نور إلهي. شوف الحقائق لحالها هيك، من غير تعليم، من غير كتب، من غير دراسات، من غير تجارب مختبرات. قال له أسلم وإن كنت كارها. فالرجل أسلم فأحب الإسلام. طب أسلمت لقي حاله حب الإسلام. شفت؟ يا الله، بصراحة شوف هذا الكلام، المثال البسيط والأشياء البسيطة هذه، هذا خلاصة ما يتحدث عنه علماء الأعصاب، هؤلاء أصحاب مشروع التغيير العصبي، في مئات الصفحات. بصراحة بكل بساطة أنا أعطيتك الخلاصة. يقول لك هيك ممكن تحب واحد بتكرهه. كيف طيب؟ أنت أول ما تشوفه، أول ما تشوفه مباشرة تتنشط الذكريات اللي لها علاقة به، كلها ذكريات سيئة. يوم ما كسفني، يوم ما حكى لي كلمة مش حلوة، يوم ما سخر مني، يوم ما تجاهلني، يوم عمري ما أنسى أخو الذين فمباشرة. وطبعا انتبهوا، ما فيش ذكرى أو شيء يخزن في خلية واحدة، دائما أكثر من خلية، يعني في شبكة من الخلايا العصبية، نتورك، يعني مش تحت النت، هذه تحت الأعصاب، نيورال نتورك، شبكة عصبية بسموها شبكة عصبية. كيف يتم الموضوع؟ شوف كل خلية عصبية قال لك أعقد من مدينة برأسها. شوف فيينا كم هي مدينة معقدة وكبيرة. أي خلية عصبية اللي زيها في عندك قديش؟ 100 مليار، 100,000 مليون في منها، كل واحدة أعقد من مدينة فيينا أو نيويورك. طيب هذه 10,000 ارتباط عندها. تخيل. لما تضطرم هي وبترسل، الخلية مش فقط تستجيب أو بتخزن وتتشارك. ما عندهاش أنانية الخلايا دائما ما عندهاش أنانية، غيرية. بقولك إلي وإلكو، وهي نفس الشيء وانت نفس الشيء، كله دائما فشوفت المخ. علشان هيك بدي أحكي لكم معلومتين غريبات جدا. تعرف انت في اليوم قال لك المخ يرسل طبعا نبضات وأمواج، تعرفين نبضات مع بعضها من عدة خلايا بتعمل ويف، موجة، ذلة، مش نبضة واحدة، من شبكة بصير هاي الأمواج، هذه الأمواج تاعت الدماغ، والأمواج الدماغ. طيب يطلق دماغك كل يوم سيجنالات ونبضات أكثر مما تفعل كل الهواتف المحمولة في العالم. شوف كم مليار هاتف وقديش
المخ بيعمل أكثر من هذا كله مرة واحدة. يا الله، أنت هنا في شيء تحت البطيخة هذه، شيء رهيب. واحد. اثنين، معلومة أخطر من هذه بكثير. إحنا قلنا الدماغ يعني البرين فيه 1000 تريليون ارتباط. 10 أس 15 حسبناها صح؟ 1000 تريليون يعني 1000 مليون مليون. شيء رهيب رهيب. وكل خلية متخصصة فيه مع مجموعة خلايا. طيب قال لك هذه تستقبل كلها في كل ثانية، مش في كل يوم، في الثانية الواحدة. كم بت؟ بتعرفوا البيت لغة الكمبيوتر والحاسوب والإنفورماتيك؟ البيت يقول لك إيه البيت؟ 400 مليار بت. 400 مليار، 400 مليار بت في كل سكند. وقديش إحنا نعي منها، بنعالج منها معالجة واعية كذا 2000 فقط. 2000 على كم؟ 400 مليار. لو وصلنا في يوم من الأيام إلى طريقة معينة نفعل الوعي بأكثر من 2000 بت في الثانية، طب خليها 4000 فقط. العالم هذا يتضاعف وعيك به وإحساسك به، تصير أشياء غريبة وفهمك الأشياء. إحنا شبه عمي يا أخوان، شفتوا؟ إحنا شبه عمي، مع أنه خلقنا لكي يكون أوسع محيط. إحنا محيطات، كل واحد محيط لحاله. شوف 2000 من 400 مليار. الآن المهم، خلية زي ما قلنا صار عندها معلومة معينة تضطرم بها، بترسلها للثانيين. علشان هيك في مبدأ، احفظوا، مبدأ في علم الأعصاب التقليدي، يعني هذا مش جديد، هذا من زمان بيقولوا علماء الأعصاب، وإلى اليوم لا يزال مبدأ صحيحا 100%. بقول لك الخلايا العصبية التي تضطرم معا تشتبك معا. neurons that fire together wire together. علشان هيك بصير عندنا النتوركس، هذه نيورال نتوركس، شبكات عصبية في الدماغ، شبكات عصبية. ومن هنا بيجي مفهوم المسارات، عاد سيركتس، الدوائر بسموها. الدوائر. دماغك هذا كله عبارة عن دوائر. فلما تشوف شخص مثلا بتحبوه زي ما قلنا، خلاص يتم تشغيل هذه الدوائر القديمة من 30 سنة، وبرجع لك نفس العواطف الكارهة للإنسان هذا، النافرة منه، اللي مش عارف طب بدنا نغير هذا، لأن هذا الإنسان قد يكون قريبا لي من لحم ودمي، قد يكون أخا لي في الله من أبناء المسجد يا أخي، وبصلي وبصوم زي ما قلنا، يعني ما فيش داعي أن أتفاعل معه بالطريقة هذه. طب ليه؟ ممكن ننسى، نتسامح يا أخي. ممكن؟ قال لك ممكن. تبدأ من الإرادة، إني أنا لا أحب هذه الصفة فيه، لا أحب هذه الصفة، إني أنا أكره أخا لي، أنا ما أحبهاش، ما أحبش، أكره البشر عموما. كيف أكره أخ إلي في الدين في الله معي في المسجد أو ما ارتاحلوش، بدي أتخلص منها. قال لك ممكن. كيف أبدأ؟ إيش أعمل؟ قال لك جميل، أنت بديت أصلا، بديت حين لم يعجبك هذا، نظرت للمرآة، قررت أنك بدك تتغير، خلاص ابدأ التغيير. الآن حاول تقنع نفسك أنك بتستلطفه. واللي ممكن، ما قلنا لك اعمل حركة بتضحك، الجسم حيضحك، ولا مش صحيح؟ مش يضحك تضحك الدنيا معك، إيش هو الصحيح؟ يضحك بدنك معك، يضحك دماغك معك، تضحك عليه. ابدأ أشعر نفسك باستلطافه، أشعر نفسك طبعا بماذا؟ بقيمة المسامحة، forgiveness، أنا سامحته عشان بدي أنا الله يسامح. النبي قال اسمحوا يسمح الله لكم، اغفروا يغفر الله لكم، ويل لأقماع القول، ويل للذين يصرون على ما فعلوا وهم يعلمون. شوف كان بقول ما تصرش، ليس فقط على الذنب في حق الله وكذا، لا حتى في حق الناس. خلاص الكره ذنب، هذا كره شديد جدا جدا، ذنب شديد هذا، خلاص لا تصر، سامحه عشان الله يسامحك، واغفر له عشان الله يغفر لك، واستر عليه عشان الله يستر عليك. فهمت كيف انت؟ شوف المنطق الجميل. طيب فقال لك انت اذا اقنعت نفسك بهذه الفكره، طبعا مجرد انك الفكره هذه انطلقت منها، بتشغل ايش الحين؟ خلايا عصبيه. هنا ايش اللي بصير؟ عاد زي كل فكره جديده، زي كل معلومه جديده، تنتقل من خليه لخليه عبر ماذا؟ عبر المشابك، السينابس، هذه سينابسس. الان الفكره الجديده هذه في ماده معينه، ناقل معين، ترانسميتر معين، بسموه
عامل، هو فاكتور يعني، بسموه عامل النمو العصبي، نيورال جروث فاكتور في علم الأعصاب. لما بتيجي فكرة جديدة ومن خلية لخلية بصير عليها إيه؟ تعزيز طبع، ببصموها، احفظوها، بقولوا احفظوها هذه، جيبوها، بس جديدة هذه خليها. وعندك الفكرة القديمة، الأشياء القديمة، الكره بنحد منها شوية الحين، ناموا شوية، عندنا شيء جديد، عندنا ضيف جديد، وسعوا له المجال. فهمتوا؟ ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. ما بيجتمعش الحب والكره. في عنا كره، يجينا دخلنا عليه ايش؟ بجيش الحب. حتصير معركة الآن. أنا الكوماندو الكبير بدأت ايه؟ انحاز لمين؟ للحب، للجيش الرباني هذا. أنا مع الحب ضد نفسي. أيوة، معركة في الداخل هنا. أنا ضد نفسي، مع نفسي اللي بحبها، وضد نفسي اللي بحبهاش، مع عقلي الجديد ضد عقلي القديم. فهمت كيف علي؟ فبصير تعزيز لهذه الفكرة الثانية، هذيك ايش؟ شوية بتضعف، وهذه بنبصم عليها. مرة ثانية كمان بصمة، مرة ثالثة في مجلس بنذكره، والله يا أخي بالعكس، والله سبحان الله كنت رجل هذا، لكن ما شاء الله عليه، لا جديد. بعدين بشوفه، وينك يا أخي، والله اشتقت لك، وبتبوسه وبتحضنه. كله هذا افتعال أو شبه افتعال، لكن مع كل مرة تحس حالك أنه فعلا بدأ الأمر يكون سهل وسلس، ممكن جدا عادي، وفعلا بدأت ترتاح له. مش 100%، بس بدك تواصل عاد، مرة ومرة 20 و30 و40 باستمرار، بعد تلاقي نفسك بعد سنة زمان يمكن يصير من أعز إخوانك وخلانك عليك. إيش رأيك؟ إيش رأيك؟ وهذيك الذكريات القديمة خلاص أغلق عليها، عفي على أثارها، صار عندنا إيه؟ باث أو باثويز يعني، أو سيركتس، دوائر أو مسارات جديدة، ومشينا فيها رايحين جايين، أصبحت معبدة أكثر، صار سهل نمشي فيها، صار بمجرد أني ألتقي به سبحان الله أفتر عن إيه؟ ابتسامة تلقائيا فعلا. قال لك عليك أن تفعل هذا مرة ومرة ومرة، يعني أوفر أند أوفر أجين، مرة ومرة ومرة باستمرار، إلى أن إيه؟ إلى أن تصل إلى درجة أنك تفعله تلقائيا من غير ما تفكر فيه. انتقلت الآن إلى الحالة المطلوبة اللي بسموها حالة إيش؟ الكينونة، state of being، حالة الكيان أو الكينونة. لأنه المخ الحديث، المخ المفكر، تبدأ معه بالتفكير، مين أنا؟ ليش أنا؟ بحب هذا؟ بكرهش هذا؟ المهم الرفلكت هذا تعكس نفسك. بعدين تنتقل من التفكير إلى إيه؟ إلى الفعل، ومن الفعل إلى إيه؟ مرة ومرتين وثلاثة وأربعة وخمسة وستة. انتبه، في عندهم عبارة يقول لك المعرفة للعقل، والتجربة experience للبدن for the body. عشان تغير في الدماغ تبعك لحاله، وحتى في جسمك عصبيا هرمونيا، بدك ماذا؟ بدك ممارسة وخبرة وتخش في العالم هذا. بس الأفكار كأفكار، كما أتكلم الآن بتكلم أفكار مجردة، صحيح؟ لا بطبقها ولا بعمل فيها. أفكار، هذه الأفكار لإيش؟ للمايند، للعقل فقط، بتكفيش بالمرة. انتبهوا، لما تقولون ما لا، شفت القرآن كل شيء فيه، كبر مقتا عند الله أن تقولوا. أي شيء بتقوله وبتلاقيه حلو بدك تحوله لعمل، برنامج عمل مباشرة، ما تسكتش. تحدثنا عن الحب، أحب. تحدث عن إيه؟ لعنة الكره، إياك أن تكره. خلاص ادخل في جهاد حقيقي، نضال مع نفسك لكي تجتث، وشوف كيف ممكن أجتث بذور الكره من نفسي. لما تقولون ما لا تفعلون. فعندك إيه؟ التفكير والفعل، والفعل مرة ومرتين وثلاثة وعشر وعشرين ومية ومئتين. إيش بصير في الأخير؟ حالة الكينونة، state of being. خلاص حالة كيانية بصير كيانك. أعطيكم 3 مصطلحات تسمعوا فيها دائما، لكن شوفوا الفروق بينها دقيقة. تسمعوا مصطلح المود، يقول لك مود اليوم مش على بعضه، صحيح؟ المود يقول لك المزاج يعني. تسمعوا مصطلح إيه؟ temperament، temperament يعني temperament. وبتسمعوا مصطلح إيه؟ personality traits، سمات الشخصية. إيش الفرق بينهم؟ في فرق. أول شيء لما تطريق حالة هيك عاطفية شعورية تستمر لساعات، لأيام، لأسبوع، بسموها إيش؟ المود، مزاج. يقول لك قضيت أسبوع، مر علي أسبوع، المود تبعي كان ما شاء الله 24 قراط. هذا بس خسارة، رجعت سبحان الله عتمت علي، رجعت دخلت إيه؟ في ظلام الاكتئاب.
واضح؟ هذا اسمه المود. إذا قدرت هذا المود تستصحبه معاك وتمده أكثر وتشغله أكثر، أسبوع ثاني، أسبوع ثالث، شهر، 4 أسابيع، بصير إيش؟ temperament، بصير طبع. الطبع خليته يستمر شهر، شهرين، 3 أكثر، دخلنا في إيه؟ يمكن سنة، والطبع هذا عندي ما تخليتش عنه سنة، بصير إيش؟ سمة من سمات الشخصية. على فكرة أنا أنخطر اللي وأنا واقف، شهر رمضان معناها شهر كامل. شفت؟ إذا كان أحسنت، إذا كان يوم صيام أحدكم فلا يرفث ولا إيه يفسق، وفي رواية ولا يسخب، طلع الصوت وصرخ كأنه غير. بقول لك أنت صايم، أنت غيرك، أنت وأنت صايم أنت غيرك إيه؟ غير صايم، مختلف. أنت امسك حالك. لكم هذا؟ 30 يوم تقريبا الشهر. إذا ممكن سننتقل إيش؟ من المود لإيش؟ للطبع. عند الإنسان عندي طبع إنه شوي أهدى، حليم، مهذب الألفاظ. في ناس لسانه زفر، فأنت عندك شهر كامل حولت إيه المزاج إلى ماذا؟ إلى طبع. بس تصير فرصتك تحول الطبع إلى إيه؟ سمة للشخصية مفتوحة بإذن الله تعالى. حاول، ليش لا؟ اللي قدر على هذا، وهو صعب على فكرة، هذا أصعب كثير، صعب، قدرت عليه، ممكن بعون الله تنجح تخليها إيه؟ سمة للشخصية. غير حالك، شوف الصفة اللعين اللي فيك وقول بالقوة لازم أغيرها، وتحدى وقول هعمل عندي سمة شخصية مختلفة بإذن الله تعالى. سنة واحدة تخلق خلقا جديدا. برضو هذا إيه؟ كلمة عيسى، الحق أقول لكم لن يدخل ملكوت الرب من لم يولد إيه؟ مرتين. شفتوا؟ عليه السلام عيسى، مش حتشوف الملكوت أنت إذا لم تولد مرتين. ما معنى إمكان أن أولد مرتين؟ في إمكانية؟ قال لك أيوة، عيسى قبل كل علماء الأعصاب، هذا تخيل 2000 سنة قال لك ممكن بإذن الله. طب حتقول لي بس أنا الجينات اللي عندي إلها علاقة بحالتي هذه المرضية القلقة المحبطة الاكتئابية، صح، بس انتبه، الجينات ليست قدرا محتوما. إيش رأيك؟ العلماء اللي تحدثوا عن هذا الموضوع قال لك عبر عملية التغيير هذه وخلق سيركتس جديدة ودوائر جديدة في الدماغ، عارف اللي بصير؟ طبعا ما هي كيف بتصير؟ هي ما بتصير إلا عبر دائما إيه؟ تعديل في التعبير الجيني. الجينات بصير مضغوط عليها من غصب عنك، بدك تستجيبي. استجيب ليش؟ بدك عندك أوامر جديدة من فوق لكل الجينات إنه إيه؟ بدك تستجيبي لخطة جديدة في الحياة، الرؤية مختلفة. الاكسبريشن تبع الجين بده يتغير. عبقري الحساب الألماني روديجر جام، يمكن سمعتوا به، هذا الشاب إلى سن 20 كان يعتبر فاشلا في الرياضيات. ونرجع مرة إلى ألفرد بيني، أنه كل إنسان ممكن يعمل نفسه موهوب. بعد 20 قرر ما ينفعش أستمر بالفشل في الرياضيات، بدأ يوميا يعمل تدريبات لحاله، ويحفظ القواعد ويحفظ أشياء معينة ويخلق نفسه نماذج وباترنز معين في الرياضيات. بالتدريب أصبح أسطورة. ابدأ بالإرادة، قرر ماذا تريد أن تفعل، هذا لا يكفي بالمرة لكن بداية مهمة. ثاني شيء ابدأ افتعل، مثل على نفسك، اخدع ذاتك انك تريد هذا الشيء، تحب هذا الشيء، لا تريد هذا الشيء، قادر على هذا الشيء، مؤهل لهذا الشيء، الى اخره الى اخره. واضح؟ هتقول لي حتى في ميدان التحصيل، في ميدان حتى التحصيل هي اخر مثال روديجر جام، حتى في ميدان التحصيل ما تقوليش لا الفلسفه صعبه علي، الفيزيكس اصعب، مش عارف الفيزيولوجيا، لا ما في شيء صعب، ما في شيء صعب. قول بعون الله غيري عملها انا بعملها، بس ايش؟ مثابره. طبعا هل في حدود في الاخير؟ اكيد في حدود، كل شيء له حدود، كل شيء مخلوق له حدود. يعني مش بالضروره انك انت تفعل لي القدرات اللي عندك وتقول لي بدي اصير اينشتاين، لا لا لا، مش بالضروره بالمره يعني بصراحه، وصعب جدا جدا، مش حيصيروا البشر كلهم اينشتاين، لا لا. لكن دون هذه الحدود في عندك مجال فسيح تسرح وتمرح، تبرطع فيه، تتحرك، تغير انتاج نفسك من جديد باذن الله تبارك وتعالى. العجيب يا اخواني عمليا، في عندك عدد من الناس استطاعوا أن يحركوا أطرافهم المشلولة بعد أن ظلت مشلولة 10 سنوات. تخيل عاد بالله عليك، 10 سنوات.
هذول أصيبوا بالسكتات الدماغية ستروكس، انشل المسكين 10 سنوات، وبعض هؤلاء في العقد السابع من أعمارهم 65 67 68 أبناء 70، بعد 10 سنين أمكنهم من جديد بتدريب وقليل من التغذية الاسترجاعية الفيدباك أمكنهم أن يستعيدوا ماذا؟ تحريك أطرافهم المشلولة. هتقول لي إيش النظرية؟ كيف طيب؟ ببساطة بخلق دوائر جديدة. طبعا هذا عاد تشوف عاد تفصيل عند علماء الأعصاب وكيف التغذية الاسترجاعية بتتم، إشي بديع جدا جدا. وبعضهم يدخل هذا تحت مفهوم إيه؟ يعني الشفاء التلقائي. لا، هو مش تلقائي، لا هو تعليمي وتدريبي، لكن وفق إيه؟ رؤية، وفق خطة معينة تقوم على إيه؟ على المبدأ المهم جدا، مبدأ أنه ممكن يتغير إيه؟ العقل بتغير الدماغ، والدماغ ممكن يتغير من إيه؟ مستوى الفعل مرورا بمستوى الفكر، بدءا بالفكر يعني، مرورا بالفعل، انتهاء بحالة إيش؟ الكيان. كل هذا ممكن، وكل هذا يؤكد لنا أن الدماغ عضو مرن جدا جدا قابل أن يتغير، وهو بالفعل يتغير ويتغير على الدوام.